من معجزات رسول الله صلى الله عليه وسلم. بسم الله والحمد لله وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. روى أبو يعلى والطبراني وأبو نعيم عن أبي هريرة رضي الله عنه أن رجلا قال: يا رسول الله، إني زوجت ابنتي وأنا أحب أن تعينني بشيء. قال: ما عندي شيء، ولكن القني غدا في وقت هجير، يعني الظهر، ودق الباب، وجئ معك بقارورة واسعة الرأس وعود شجرة، وآية بيني وبينك أن أجيف ناحية الباب، يعني أفتح ناحية الباب. فلما كان من الغد أتاه بقارورة واسعة الرأس وعود شجرة، فجعل النبي صلى الله عليه وسلم يسلت العرق، يعني يقطعه، عن ذراعيه حتى امتلأت القارورة، فقال: خذها وأمر ابنتك أن تغمس هذا العود في القارورة فتطيب به. قال: فكان إذا تطيبت شم أهل المدينة رائحة ذلك الطيب فسموا بيت المطيبين. فكان صلى الله عليه وسلم أطيب الناس رائحة وأزكاهم صلى الله عليه وسلم.